يا مساء الورد ومساء العسل. جبت لكم اليوم عسل مميز زيكم. طبعا حشرح لكم المنتج، خليكم مرة قريبين على سنابي ومرة ركزوا لأنه مو عسل عادي. ونبدأ بأول مميزات عسل لبيه، إنه هو معتمد من هيئة الغذاء والدواء، وهذا أكثر شيء يهمنا، ومعتمد من مختبرات أوروبية، أسعار منافسة، متنوع يا بنات، أكثر من 25 زهرة من جبال ومرج أسبانيا. وخامس ميزة واللي هي مرة حلوة وتطمنا مرة كثير، إنه إذا ما عجبكم العسل تقدروا تسترجعوا المبلغ. نبدأ أول شيء بالخلطات، لأنه الخلطات إحنا بنحتاجها الفترة هذه عشان تعرفوا بدأ الشتاء وبدأ البرد ونزلات البرد، الله يحمينا يا رب كلنا. طبعا الخلطة الأولى الزنجبيل بالعسل بالليمون. بنات الخلطة مرة حلوة، يعني تعرفوا، بس بوريكم كيف قوامها. شوفوا كيف قوامها بنات، غنية غنية بالليمون والزنجبيل بطريقة يعني شوفوا كيف. هذه أول خلطة عندنا من ضمن الخلطات الكثيرة اللي موجودة عندهم. طبعا الخلطة الثانية ريحتها أول ما فتحت العلبة حقتها، ريحتها مرة يا بنات مركز فيها الحبة السوداء. خلطة الحبة السوداء بنات رهيبة رهيبة، ريحتها مرة حلوة صراحة. بنات صراحة ريحة حبة البركة أنا يعني من ضمن كل الركز فيها الحبة السوداء. خلطة الحبة السوداء بنات رهيبة رهيبة، ريحتها مرة حلوة صراحة. بنات صراحة ريحة حبة البركة أنا يعني من ضمن كل الخلطات هذه مرة عجبتني. أتخيل أيوة، تخيلي كذا لما تطلعي الصباح كذا في الدوام تاخذي لك ملعقة أول ما تبدأي دوامك. العلبة حتى صغيرة حجمها إنها ممكن تاخذينها معاكي في الدوام على مكتبك، تاخذي كل يوم منها ملعقة ولاحظي الفرق. طبعا هذه عندكم الثانية اللي هي ملكات النحل، خلطة ملكات النحل. ملكات النحل أنا صراحة في بالي للأطفال أكثر، حسيتها مفيدة لهم، تقويهم أكثر. وأحلى شيء العسل هذا ملعقة واحدة على الصباح بنات بتلقوا فرق مرة كبير. عسل لبيه ما يقول لكم إلا لبيه، يعني نوعونا في الأنواع حقة العسل بشكل رهيب. يعني في العسل البري، في عسل الفواكه، بنات أنواع أنا لسه ما فكيتها. وصراحة عندهم مرة ميزة حلوة، إيش هي؟ العلبة لفمها مليانة. شوفوا كيف، يعني ما تيجي تفتحوا العلبة تلقونها يعني ربعها رايح أو شيء، لا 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 لا، مليانة. يعني فعلا فعلا خدماتهم، ومن جد على كلمة لبيه هم لبيه. فعليا أنا مبسوطة من هذا الإعلان، هذا أول شيء، لأنه فعلا فعلا أنتوا بس تدخلوا الموقع، بس ادخلوا على الرابط الآن وشوفوا قد إيه المنتجات مرة كثير. بس أنا صراحة ما حأتكلم أكثر من كذا، في النهاية حيطول الإعلان، لازم أنتوا تدخلوا وتشوفوا بنفسكم وتطلبوا. زي ما قلت لكم الميزة الحلوة عندهم إنه إذا ما عجبكم العسل وما شفتوا، بالله أطلبوا هذا حقيقي بنات. والله أول ما تفتحوا العلبة حتقولوا يا الله يا إيمان إيش الريحة هذه، ريحة الحبة السوداء مرة قوية ما شاء الله. فانتظركم تطلبوا. إيش هو؟ مصرح من هيئة الغذاء والدواء فعلا فعلا إنه هو مصرح من هيئة الغذاء والدواء، هذا شيء مرة حلو. وحنزل لكم الآن الرابط والفيديوهات في الأخير، وأطلبوا أنتم مطمنين.